السلام عليكم، صباح الخير، لاباس؟ الحمد لله. لك عمي، شوف، هذا هو الموتور. راني شوف، راني بدلت ال mano، رجعت نتاعي تاع la rampe، ركبت les injecteurs الاخرين. على بالك عدت la زايده. من بعد واش لقيت؟ لقيت l'injecteur هذا batterie électrique تاعو ما تخدمش، تسمى كيما هكا، ما فهمتش هذا. بعد ال batterie électrique تاعو ما تخدمش، كي رجعت القديم عاد normal. ودرك شفت كيفاش راهي دير، والله غير عاد هبلتني، ما نكذبش عليك، هبلتني والله بزاف بزاف.